بخير. كل عام وانت بخير يا سيدي. صحتك مليحة ابو احمد؟ هاي النبعة تاريخية حج؟ اي نعم. كم عمرها تقريبا؟ والله هم بيقولوا عمرها من على زمان الرومان. كانوا يعني الناس يجي يعبوا زمان منها وبطلوا؟ طبعا هذه كانت المصدر الوحيد لاستهلاك المية من زمان. هاي النبعة وين يعني مصدرها من الأرض، من وين بتيجي؟ والله أنا كنت أسمع من اللي قبلي إنه هذه مصدرها من بيتها. من بيتها بتوصل لهين؟ هيك بيقولوا، هيك كانوا يقولوا. لأنه في أول بيتها في نبع من هناك، قالوا هذا مصدرها من هناك. أقول لك يعني لأنه في الأول الناس كانوا يعتمدوا الحاجات البدائية، اليوم طبعا يعتمدوا العلم ويعتمدوا قالوا رامين تبن في بيته وانتظروه طلع من هنا، هيك قالوا، هيك الناس اللي قبلنا قالوا. لكن هل هذا صحيح مش صحيح؟